دانتيني الاعشاب لان غور خيت مازيرس سيوس مين ولا تكنت والو. لا ماشي الحاج الناس نستفاد تيلي غور ارتي ديك نعاود سني اعاده التدوير. اني شال الحاج ياظن وماسك عادي دايتي لي موجود وتدخل الاعشاب دايتي لي شوي يقلع. تعاونية نسويه 100% كاينين في دوار ايت بعلال جماعة ناور. حنا كنحاولوا اننا نديرو كسكسو يكون طبيعي 100% ما امكن، وهنا فين كنطيبوا كسكسو ديالنا وكنستافدوا من اعشاب ديال المنطقة. عندنا الخروب، الزعتر، الزعتره، وهذا واحد من المنتوجات ديالنا. نسكر سكسو الزعفران، نسكسر كلشي دافين فيك بغي ياخذ الا الزعفران يبدا ندفع سكسو ديال الزعفران ان شاء الله. ان شاء الله. السلام عليكم، معكم إطو رئيسة تعاونية أحموش. تعاونية أحموش تعاونية فلاحية كاينة في جماعة ناور بدوار بولمعدن. تأسست ب5 نساء وحد الآن ولاو دابا 7 المنخرطين في التعاونية. صراحة الله التعاونية كانت تتعاني بعدة مشاكل وصعوبات. صراحة الله كانت صعوبات كبيرة بالنسبة للتعاونية، أننا حفرنا البير وما لقيناش، وكانوا عندنا تكاليف ومصاريف بزاف. المشروع أسوريف عطانا واحد الباب لأنه خفض لنا التكاليف وخفض لنا بزاف المصاريف، أنهم استفدنا من الطاقات كنا محتاجينهم في التعاونية، حتى المداخيل ديال التعاونية، حتى من النساء ديال التعاونية ولاو متشبتين بالتعاونية وبالمشروع ديالهم، ولا عندهم مصروف قار. قدرت حتى انا ندير محل ديالي، ومني خلاص مني زادوا عطاونا ال matériel، دعمونا وثقفونا، عطاونا ال matériel وتعرضنا لشحال ديال التكاوين، عرف باش حتى حنا كيفاش نسيروا المقاوله ديالنا. المهم الحمد لله وليت حتى انا مستقره ماديا، وليت قادرة انا معوله على راسي. بالنسبة للاثر ديالو عليا انا كمقاوله ذاتية، كان ماشي تمويل مالي فقط، بل هو كان دفعه نحو المستقبل واستفادة ديال مجموعة ديال النساء اللي هما في العالم القروي المثل ديالي. حسنا فضنا مقاول ذاتي الجامعة الأولى الدوار ساكا المنطقة نتاعها تخدم غاد تقصرا كلشي نوكسو كلشي نوكسو تخدم. ومن بعد سمع غا مشروع سوريف التعاون ديديك فن ال matériel الله يجعل البركة. تقولت تبدلت الصنيعة بركة الله يجعل البركة. ناقصة غير العدد اللي خدمتها تناقص. والكم تشكر بزاف بزاف. استفدنا من التكوينات اللي داروا لنا صحاب أسوريف اللي تابع الانطلاقة، والحمد لله بعد دوك التكوينات جا التمويل ديال الاجهزة اللي كنا محتاجين في هذه التعاونية. السلام عليكم، معاهد حليمة رئيسه تعاونية أسوريف الخير، تعاونية سياحية رياضية، وكنستقبلوا الناس اللي جايين خارجين دايرين خرجات دوك les randonnées ولا داك، يقولوا لينا شنو وجدوا ليهم في الماكلة وداكشي اللي بغاو. وكنبقاو بعض المرات كيجي حتى بنادم ما عرفش حتى المنطقة، تنصيفطوا معاهم اللي كيدير معاهم، تيكون ال guide ديالهم تيوريهم مسارات وفين يمشيو وفين يجيو.